معايا النائب ابراهيم القصاص. مساء الخير يا فندم. مساء الخير يا استاذه منى، ومساء الخير على ضيفك السعيد الطيب يا فندم. ربنا يخليك. اهلا بيك. كيف نواجه دولة الفساد ومحاولات الاصلاح للرئيس السيسي؟ وحضرتك عمليه المواجهه بعدم السكوت وتنفيذ اليات الرقابه وسلطات الرقابه. يعني مجلس النواب ده سلطه رقابيه، بس حضرتك للاسف الشديد واضح ان فوق القانون ناس وفوق الرقابة ناس اخرين. واضح ان الدولة، او لما بنقول الكلام بنقول ان في فساد موجود لدى مسؤول معين، بنوضح الفساد. واضح ان حضرتك الحكومة بتغض النظر عن هذا المسؤول، بتغض النظر. في هذه الحالة بيتقوى هذا المسؤول، وفي نفس الوقت بيتم استقواءه واستقواء بالباطل. وده ان دل على شيء يدل على ان انياب الرقابه غير حقيقيه، ولا بد ان تكون الانياب للرقابه انيابها الحقيقيه حتى يرتدع المسؤول وتتخذ الاجراءات القانونيه حياله، وقبل الاجراء القانوني القرار الاداري المدروس والسليم ضد المسؤول الفاسد. تمام. حضرتك ممكن حضرتك المسؤول ياخد بعض القرارات التي من شأنها في ظاهرها انها تخدم الجميع، لكن هي في ظاهرها لا تخدم الا مصلحته الشخصيه. انا عندي وقائع فساد كتيره جدا، انا يمكن عرضتها في برنامج حضرتك حوار جريء. لكن حضرتك المسؤول اللي هو محافظ كفر الشيخ رفض يجي للمواجهه بالمستندات، وفي نفس الوقت بقى انا ليا عتاب على قناه الحدث اليوم ان هي تسمح له ان يجي في برنامج على ذات القناه، وفي برنامج بعيدا عن المواجهه كان يجب ان يكون ضيفا على البرنامج الذي وضع بعض الامور الغير منضبطه والتي تظهر بعد الفساد والاهدار المالي العام. لكن سيادتك جه على برنامج اخر يستعرض انه هو الذي قام بنهضة كفر الشيخ في خلال شهرين. اين هذه النهضة؟ انا بقول لاهالي كفر الشيخ اذا كان هناك مواطن وجد اي ثمار لهذا المحافظ على ارض الواقع فليظهرها. لكن استاذ ابراهيم كل اللي ظاهره طب اسمعني، هدم ما تم بناؤه. اسمعني اتفضلي. انا فتحت هذا الملف ومش هقفله، وكعهد هذا البرنامج احنا بنفتح الملفات ولازم بنمشي معاها، فاحنا هنعمل حلقة تانية وهتشرفني وهنتكلم في ده. تمام؟ انا تحت امر حضرتك. اشكرك. حتى تصل المعلومة كاملة للسيد رئيس الجمهورية. تمام يا فندم. انا بشكر حضرتك، وهنلتقي في حلقة عن هذا الموضوع.